السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه هذا ليكزارسيس. غنحاولوا نخرجوا هذا ليكزارسيس. فوالا هاد لا باز دو دوني اللي عندنا فيها لا طابل اديرون. l'adhérent اللي معروف ب لو نيميرو لو نون البرينون لو سكس لاج اي لاي دي ريجيون. فوالا هذه هي الانترفاس اللي غادي نخدموا عليها. اول حاجه غادي نشوفوا اللود اللي عمرت فيه الكومبو بوكس الاولى. الكومبو بوكس الاولى هي اللي ديال لاي دي ريجيون. عمرتها ب10 20 30، يعني ليوتيليزاتور عنده لو شوا يسيليكسيوني وحده من الثلاثه. والكومبو بوكس الثانيه عمرتها بلو نومبر دي زاديرون ادولت adolescent masculin او لا féminin. بيان سور كوم توجور كنزيد هاد لا بيبليوتيك و كندير لا كونيكسيون و سي ام دي الكوموند و SQL داتا ريدر. حنا هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا بالنسبه لاجوتي خصنا نعمرو هاد لي شون هادو ناجوتيوهم، كيتاجوتاو في لا باز دو دوني او لا كنسيليكسيوني. قبل بعدا ما نسيليكسيوني شي واحد من الجريد فيو كيخصني الجريد فيو نعمرها. هاد لا بوطون هادي هي اللي كتعمر ليا الجريد فيو، كتعمرها من لا باز دو دوني. من بعد الا سيليكسيونيت انايا شي اديرون اللي كاين هنا في لا في الداتا جريد فيو، كيتافيشا ليا، خصو يتافيشا هنايا في هاد لي شون، هاد لي تكست بوكس. و ابري نقدر نموديفيه في لو نون برينون لاج او لو سكس او لا دي ريجيون. ومنين كليكي على موديفيي كيتموديفيا هذاك لاديرون بهاد لي زانفو اللي عمرتهم انا جداد. سينون الا سيليكسيونيت و كليكيت على سوبريمي كيتسوبريما هذاك لاديرون. او لا كنغوشيرشي على حساب كيما طلبوا في ليكزارسيس، كنغوشيرشي على حساب شكون هما لي زاديرون اللي عندهم نفس لاج اللي راني كاتبو انايا في هاد التكست بوكس. صافي هادشي اللي كاين. وبالنسبه لهاد لاكسيون اون فوا كنسيليكسيوني انايا داك لو نومبر دي زاديرون ادوليسون او لا ادولت او لا ماسكولين او لا فيمينين، كيعطيني لو ريزولطا هنايا شحال الكاونت ديالهم. دونك اول بوطون غادي نبداو بها حنايا هي البوطون ديال ليست دي زاديرون. كيف ديما كندير تراي كاتش باش هكا الا كانت شي اكسبسيون، الا كان شي ايرور كيسهل علينا نفهموه. بالنسبه لليست دي زاديرون، لا روكيت اللي هي سامبل سيليكت ايطوال فروم اديرون. لا كونيكسيون هي هادي، ومن بعد كتفتح لا كونيكسيون. من بعد كندير داتا جريد فيو واحد. بعدا قبل من داتا جريد فيو كندير كان اكزيكوتي هاد لا راكيت اللي هي tr كتساوي cmd بوان execute الريدر لحقاش غادي تجيب لنا كيف العاده، غادي تجيب لنا هاد لي زانفورماسيون ديال هاد لاديرون كاملين، لي ليني كاملين اللي كاينين في لا طابل اديرون. دونك كنحتاج execute الريدر باش باش من بعد كنافيكتيها لهاد tr. و لا بوكل وايل dr.read كيف ديما. من بعد عاد كنجيب هاد داتا جريد فيو بوان روز بوان باردون بوان اد اش dr دو زيرو dr دو ان اتسيتيرا. فوالا حنا سالينا دابا البوطون ليست دي اديرون. غادي نشوفو دابا اجوتي البوطون اجوتي واحد لو نوفو اديرون. في لا روكيت شنو كنكتبو الانسيرت هي اننا ناجوتي واحد لاديرون جديد. انسيرت into لا طابل اديرون values كنعطيه لي فالور في روكيت. غادي نديرو روكيت بارامتري arrobas نقدر نسميو نيم arrobas نو arrobas prénom حتى نساليو لي بارامتر كاملين. من بعد منها كنحددو لي بارامتر ديالنا ملي غادي نجيبوهم. قبل ما نحددو لي بارامتر كنا قلنا بلي كيخصنا نخويو لي بارامتر عاد من بعد يبداو يعمرو. بوان كلير
باش هكا ملي كنكليكي عليه المره الاولى على اجوتي كيتاجوتا عادي، ولكن الا كليكيت عليه المره الثانيه غادي يلقى مشكل الا ما كانوش لي بارامتر خاويين، كيخصهم يخواو باش يعاودوا يعمروا من جديد. cmd.parameters.add with value، لا فالور الاولى هي لو نيم اللي غادي نجيبو من تكست بوكس الاولى بوان تكست، و تا بالنسبه لي بارامتر الاخرين. فوالا من بعد ما ساليت لي بارامتر ديالي بغيت نقول غير هاد السميات اللي كنسمي انا هنايا لي بارامتر ماشي بالضروره هادو يكونوا هما نفسهم اللي مكتوبين عندنا في لاباز دو دوني. هنا نقدر نسمي شنو ما بغيت، غير هاد السميات هادو هما اللي يكونوا هنايا فقط. ماشي بحال لي بروسيدور اللي كنا شفنا. البروسيدور كيخص البارامتر اللي عندي مكتوب في لاباز دو دوني نفسه هو اللي يكون عندي مكتوب هنا في هاد البارامتر. صافي من بعد كان اكزيكوتي هاد لا ريكيت، ندير في كونديسيون if cmd.execute non query هنا supérieur à 0، يعني لو نومبر ديال لي لين افيكتي يكون supérieur à 0 باش كنعرف بان هاد لا ريكيت راها تاكزيكوتات. ندير واحد الميساج بوكس show نقولو باغ اكزومبل راه اجوتي. صافي هادي هي اللي كتاكزيكوتي ليا لا ريكيت ديالي، وفي نفس الوقت هي كترسورني ليا لو نومبر ديال لي لين افيكتي. كنديرها في كونديسيون باش كنعرف بلي راه سوبيريور ا زيرو، باش كيوصلني هاد الميساج باش كنعرف بلي راه تاكزيكوتات لا ريكيت ديالي. حنا سالينا دابا مع اجوتي، غادي نشوفو موديفي. بالنسبه لموديفي لا ريكيت كتكتب على هاد الشكل update adhérent set le nom. ما غاديش نديرو لو نيميرو، علاش؟ لحقاش لو نيميرو هو واحد الكليب بريمير، وباش ما يوقعش لينا مشكل في ان يكون واحد لو نيميرو ديجا داخل، ومنين نبغي انا نموديفي واحد اخر ونكتب نفس لو نيميرو اللي راه كاين في لاباز دو دوني، غيوقع ليا هنا مشكل، غيوقع ليا ايرور. دونك غالبا لي زايدي لي كلي بريمير ما كيتبدلوش غالبا، من غير الا كنا دايرين واحد تريتمون اللي كيجيري لينا هاد لو كا ديال ان نبدلو لو نيميرو اللي بغينا، يعني نبدلو لايدي ا كونديسيون دو نقلبو في لاباز دوني واش ما كاينش هذاك لايدي اللي حنا باغيين ندخلوه جديد. الا ما كاينش يتقبل دونك راه يتموديفيا، والا كاين كتاغيطا هذيك لا كوموند وكيعطينا ميساج باللي هاد لايدي هذا راه ديجا داخل. دونك حنا عندنا هنايا سيت قلنا في الابديت غنديرو سيت نون ايت ايغال واحد الاروباس نون باغ اكزومبل، حتى هادي غنديرو لها لي بارامتر. البرينون est égal arrobas prénom، وحنا غاديين مع هادوك لي شون كاملين اللي عندنا. بالنسبه لهذا سيت نو، هاد لو نو هذا راه هو اللي عندي في لاباز دو دوني. كنقول ليه بلي هاد لو نو اللي عندي في لاباز دو دوني ديال هذاك لاديرون اللي انا باغي نموديفيه، ها هو لو نو الجديد ديالو، هو هذا اللي في البارامتر اللي من بعد غنعطيه البارامتر ديالو منين غيجيبو، بحال اجوتي. بالنسبه للبرينون كذلك الى اخره. هنا ساليت لا ريكيت ديالي، درت لي بارامتر كاملين، ومن بعد كنقول ليه وير، يعني غيدير الابديت لهاد لاديرون، وير لو نيميرو ديالو يكون هو هذاك اللي عندي انا في تكست بوكس اللي كنجيبو من تكست بوكس. وبيان سور كندير ليه انت بوين بيرس لحقاش لو نيميرو عندي لو تيب ديالو هو انت. من بعد غيخصني نعطيه لي بارامتر cmd.parameters.clear، غيخصني نخويهم لحقاش حتى موديفي نقدر موديفي واحد ورا واحد، وغادي يلقى لي بارامتر عامرين وغيعطيني مشكل، دونك كنخويهم. ومن بعد عاد كندير لي بارامتر بواحد بوان بارامترز بوان add with value، نعطيه لو نون.
فوالا حنا راه عندنا ديجا واجد هاد الكود هذا وهاد الكود هذا درت ليهم كوبي كولي. وهكا كنكونو سالينا البوطون موديفيي. من بعد غنديرو سوبريمي حتى هي نفس الحاجه. غادي نهزو هاد لو كود سوبريمي. في لا روكيت غنديرو delete from adhérent where le num est égal هاد text box هادي. فوالا من بعد كان اكزيكوتي سي بون. هنايا راه سوبريمي. من بعد نمشي لغوشيرشي. قلنا غوشيرشي في ليكزارسيس قالك نغوشيرشيو على حساب شكون هما لي زاديرون اللي عندهم لاج لاج بحال هذا. select étoile from adhérent where âge est égal. غادي نديرو textbox 4 textbox 4.text اللي كيساوي textbox 4.text. ابخي غيخصنا نديرو في الداتا في SQL داتا ريدر بحال هذا. لا بالنسبه للليست فوالا بحال هذا لو كود. وكيخصنا هنا نخويو داتا جريد فيو حيت ممكن تكون انها عامره فاش غنكليكي انا على ليست دي زاديرون تكون عامره بلي زاديرون كاملين اللي عندي في لا طابل اديرون. ومن بعد من نبغي نغوشيرشي على شي واحد نورمالمون كيخصو يتافيش ليا في الداتا جريد فيو وغادي يلقاها عامره وغادي يزيدهم على هادوك اللي عندي من قبل ويقدروا كاع يكونوا لي دوبل. داكشي علاش غادي نخويها rows.clear. هنا كتخوى الداتا جريد فيو ومن بعد عاد كتعاود تعمر. ونفس الحاجه كيخصني ضروري نديرها هنايا حيت حتى هنايا نقدر نكون غوشيرشيت ومنين نبغي نكليكي على ليست دي زاديرون غادي يتزادوا لي على هادوك اللي كاينين في لا ريشيرش ويقدروا يكونوا لي دوبل. داكشي علاش غيخصني نخويهم. باقي لنا لو كود ديال لاكسيون. هنا غيخصنا نديرو السويتش لا بوكل سويتش ونديرو فيها الكومبو بوكس الثانيه بوين سيليكتد اندكس. علاش هنايا عندنا 4 ديال ليكا اللي هما هنايا في اللود 4 ديال ليكا. غيخصنا نعرفو غير كل كا شنو غادي نديرو لها. مثلا الكا الاولى غادي يكون سيليكتد اندكس ديالها هو 0 هنايا الواحد جوج 3. حنا في السويتش غادي نديرو كل كيس بلو كا اللي غادي نخدمو عليها. عوض غادي ندير لي كونديسيون غادي ندير سويتش يعني عوض نقول ليه الا كان سيليكتد اندكس ايكال 0 دير ليا كذا سي ميو ندير سويتش. الا كان كيس 0 سي ام هادي غادي نكوبي هادي نحطها هنا ندير بريك. هنايا في لا كوموند غادي ندير الكاونت ديال نورمالمون عندنا ديال لي زادولت فروم اديرون وير اج نعتبرو حنايا لي زادولت سوبيريور ا 20 اولا سوبيريور او ايكال ا 20 سوبيريور او ايكال ا 20. كنديرو هنايا في لابيل 8 بوان تكست كنديرو فيها الاكزيكيوت سكالر.
cmd.execute scalar execute scalar لحقاش غادي ترسلنا لينا واحد لا فالور اللي هي هذه الكاونت. خصنا نعرفوا الكاونت. execute scalar point string. هاد الكيس هادي غادي نعاودها 4 المرات. وغنزيد default اللي غادي ندير فيها غير لابيل 8 نرجع ليها 0. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبه للداتا جريد فيو قلنا اون فوا نسيليكسيوني شي اديرون ملي يكون فيها خصهم يتافيشاو ليا هنايا لي زانفورماسيون ديال داك لاديرون. دونك في ليفينمون سيل كليك ديالها غادي نافيشي لي زانفورماسيون ديال هذاك لاديرون. تكستبوكس 1.dex كتساوي ليا data grid view 1.row current row .cells de 0 .value .toString. هاد لو كود هذا غادي نعاودو بوغ لي تكست بوكس كاملين. سي بون. من بعد ما كوليت هاد لو كود هذا خصني ندير هنا غير تكست بوكس 3 تكست بوكس 4. هادو هما لي شون ديال هاد لي كونترول هادو غادي يعمر فيهم هاد لي زانفورماسيون اللي غادي نجيبهم من داتا جريد فيو من بعد ما كنسيليكسيوني واحد لا ليني. صافي هادشي اللي عندنا في لو تريتمون. غادي نيكزيكوتيو. فوالا من بعد ما تيكزيكوتا اول حاجه غادي نجربوها هي ليست دي زاديرون. هما عمرو لينا لي زانفورماسيون ديال لي زاديرون اللي عندنا. انا ديجا كنت معمر لا طابل اديرون بهاد لي زانفورماسيون هادو. نجربو ناجوتيو واحد لو نوفو اديرون. باغ اكزومبل هنايا عندي اخر نيميرو هو 6. غادي ندير هنايا دابا 7 جو سي با. غادي ندير باغ اكزومبل حمزة prénom حمزة l'âge 18 on la région 30 ajouter. فوالا راه تاجوتا. نمشي انايا نسيليكسيوني شي واحد. باغ اكزومبل سيليكسيونت لو نيميرو 1. ها راه عمرو لي زانفورماسيون ديال لو نيميرو 1 نيميرو 2 3 4 5 etc. غادي باغ اكزومبل غادي هذاك الاخير مازال ما تاجوتاش. كيخصني نعاود نكليكي على ليست دي زاديرون باش كيعاود يبان عندي هنايا هو تافيش ليا لو نيميرو 7 مثلا. هو نيت اللي غادي نموديفي عليه بعدا. باغ اكزومبل هنايا نعطيها هنا نعطيها 15 باغ اكزومبل. هنا غنعطيها 10 موديفي. فوالا راه تموديفيا. لا موديفيكاسيون غتبان من بعد ما نكليكي على ليست دي زاديرون. ها هو راه تبدل 15 لا دي ريجيون 10. هو نيت غادي نسوبريميه. نشوف واش تسوبريما. فوالا راه ما بقاش عندي تسوبريما. غادي نشوفو اللي عنده لاج باغ اكزومبل 24. قلنا لا ريشيرش كتكون على حساب شكون هما لي زاديرون اللي عندهم نفس هاد لاج اللي انا كاتبو في هاد التكست بوكس هادي. ريشيرش ها هما تفلتراو ليا ولاو غير لي زاديرون اللي عندهم لاج 24 اللي عندهم باغ اكزومبل 23. ريشيرش ها هما اللي عندهم غير 23. سي بون. حنا دابا جربنا هاد لي بوطون كاملين. باقي لينا نشوفو لو نومبر ديال لي زاديرون ادولت. عندنا شي اكسبسيون.
فوالا المشكل هو هاد لا كونيكسيون خصها تكون مفتوحة قبل السويتش. كنعطيوها هاد لا كوموند كنقول بان لا كونيكسيون ديالها هي سي ان، وكنفتح سي ان ومن بعد كتسد حتى كتوصل للفاينل، يعني حتى كيخرج من التريتمون كامله. نعاودو نيكزيكوتيو ونشوفو هاد الكومبو بوكس، نافيشيو لا ليست ديالنا. فوالا نختار باغ اكزومبل لي زادولت. لي زادولت عندنا 6 بصح هادو كاملين سوبيريور ايكال ا 20، هادو كاملين. بالنسبة لي زوطخ ادوليسون عندنا شي مشكل. لا روكيت خليناها نفسها، ما بدلتش لا روكيت، خصني نبدل. هنا الاكس inférieur strictement à 20. هنا اللي عندهم le sexe est égal à homme، والاخرى le sexe اللي femme. فوالا قلنا نسيليكسيونيو ادولت 6، بالنسبة لي زادوليسون 0، بالنسبة لي ماسكولين كاينين 3، واحد جوج 3 3، وبالنسبة لي فيمينان كاينين تا هما 3. غادي نزيد هذاك الاخير اللي كنت مسحتو، حمزة، اللي عنده باغ اكزومبل 15، و ناجوتي باش منين نختار هو تزاد، باش منين نختار لي زادوليسون يكون عندنا واحد. فوالا هو هذا. فوالا هادي هي لا ريزولتا ديال هاد ليكزارسيس كامل. حنا خدمناه من ا حتى لزد. حاولنا نشوفو لي روكيت الاساسيين ديال الانسيرت، الابديت، الديليت والسيلكت، وحاولنا نشوفو تريتمون ديال هاد الكومبو بوكس حتى هي دي روكيت اللي كنفلتريو بيهم. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.